ليست المرة الأولى التي تستنجد فيها الحكومة اليمنية الشرعية المعترف بها دوليا بالأمم المتحدة لتحذر من حدوث كارثة بيئية غير مسبوقة في البحر الأحمر وخليج عدن جراء تسرب النفط من خزان صافر العائم في رأس عيسى بمحافظة الحديدة غربي البلاد. وبات اليمن يكرر مطالبته للأمم المتحدة بممارسة الضغط على ميليشيا الحوثي من أجل وصول الفريق الفني التابع للأمم المتحدة إلى الخزان. وفي خطوة أخرى خاطبت وزارة الخارجية اليمنية الأمم المتحدة وهيئاتها مرارا لتقييم وضع خزان صافر وتنفيذ الصيانة اللازمة أو تفريغ كمية النفط المخزون خشية من حدوث تسريب نفطي سيتسبب بكارثة بيئية خطيرة من الصعب السيطرة عليها في وقت لاحق. كذلك الحكومة اليمنية أكدت أن الأمم المتحدة أرسلت في مايو أيار الماضي فريقا فنيا لمعاينة الخزان، لكن الحوثيين عرقلوا وصوله. وعلى صعيد آخر وصفت تقارير دولية خطر السفينة النفطية صافر بالقنبلة العائمة كونها لم تخضع للصيانة منذ عام 2015. خزانات صافر العائمة تضم حوالي 1,000,000 برميل من النفط الخام ويربطها أنبوب نفطي مع حقول صافر في محافظة مأرب في الشرق. مسؤولون حكوميون وخبراء ذات صلة أكدوا أن هذا الخزان يعد كارثة بيئية تهدد بحدوث تسرب، ومع ازدياد درجة الحرارة وارتفاع الرطوبة وعدم توفر وقود المازوت المسؤول عن تشغيل الغليان، وهو ما يعرض جسم الخزان للتآكل أكثر. وبدأ التسرب النفطي بالفعل جراء تآكل الخزان، ما ينذر بكارثة تفوق 4 مرات حادثة التسرب النفطي في إكسون فالديز في الولايات المتحدة عام 1989، والتي تعد أكبر الكوارث البيئية في التاريخ.